السلام عليكم. ما غادي نقول لكم لا يديكم ولا يخليكم، غنقول لكم السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم كاملين خارج المغرب وداخل المغرب؟ اليوم ما نكذبش عليكم، تفقست وتفكرت على بزاف ديال البشر اللي كيكتب على ديك الدريه وكيقولوا حقا لا راها ضاربها خوها، حقا لا حقا كانت تعطي كاكا ديك العقروشه جاية هذيك ديال مغميتها، لا راه حقا كانت تعطيهم دير لهم. اويلي اويلي، نتوما ملي شفتوها زلق درتو فيها زلق فيها جمل، بديتو تهموا في الدريه والدريه كلها فرشخه. ها تقول كانت في الحرب ديال انتوما عارفين. اويلي الدريه ما فيها حتى شي عظم اللي صحيح، الراس فرشخ ومنتوف ومفروق، زيد هاد الظهر كله الفقرات ديالو كلهم فاقمين، الهرس في الدراوع وبزاف وبزاف، والنيف كله زرق تا هو ياكل قاسمة على جوج. وعلم الله راه خاصها نتوما ما شفتوا والو، خاصها تشوف تا الطبيب ديال سميتو ديال هذاك سميت باباه ديال التعدد تا هوايا، خاصها تشوف يدير لها شهادة طبية واش باقا سميتو ولا لا. نتوما هادشي كامل دايرة هذه المجرمة وكتقول حقا لا خوها اللي دار ليها، مال خو ما قلب فيها ما قلبو والو، عفريتو. ها خوها راه قلبو قلب انسان. ويلي كاين شي واحد واش عوض الله نتوما عاد درتو فيها يزلق فيها جمل. ونضت نضت هذيك اللم حتى هي نضت امها قالت حاجة حاجة على كلب عور، نضتي حقا بنتي عند الامراض عاد جي عندي وتشوفيني انا الامراض اللي عندي عند العصب اللي نهز الخبط وبوراقيه اللي ما كنتيش خبارك بوراقيه نفرشخكم ما عندك ما تصوري. ولكن درك ايام اللي عرفتوا براسكم زلقتوا وليتوا تقولوا حقا شفاره، حقا كانت تعطي للدراري كاكا، حقا هادي حقا هادي حقا هادي. رانا عارفاكم، رانا خدمت بحال امثالكم، خدمت عندهم، خدمت عند بحال امثالكم، خدمت عندهم في ايام الثمانينات وما داز على هذا الراس اي حاجة. انا ما نكذبش عليكم، غنقولها ونعاودها، انا من جد ديك الدريه حق باش كنت عايشه ديك الحالة ديالها كنت عايشاها، انا كنت عايشه ديك الحالة كنت عايشاها، ما كنتش كنتضرب، ما نكذب على سيدي ربي. كانت القهره كاينه، الجوع كاين، التنصير كاين، كل شيء كاين الا الضرب. ديك الساعة ما كانش الضرب، كان القهره والجوع. لعلك لا ترضى يحبسوك يديروا بحال شي حاجة وجاكم شي مازال حاشاك لا ربينا مش ولا ربينا كان كنراعيو ليه. نتوما بنادم ما راعيتوش ليه. ها نتوما ما جايبيناش هادي خدامه، هادي جايين باغيين تنتقموا. هذا انتقام، هذا ماشي هادي معاملة ديال مساعدة باغا تساعدكم في داركم ولا. راه اليوم دنيا وغدا اخره، والبو يخبط واللوم تخبط والدراري قالت شي برهوش عندها تا هو يخبط، وبرهوشه تعلم الله هذوك تا هما اللي غادي يكبروا غادي يوليو يخبطوا. ايوا ولا ما كم جاتو هادي على الخبيطو. ها ما راعيتوش ليها تي مسكينه، راه عندها والديه وتي لحم ودم. ها ما راعيتوش ليها. هما ولادكم حليلي عليهم، وحدين اخرين حرام عليهم. راه كاين شي وحدين كيجيبوا شي خدامه راه كيردوها بحال ما هياش بنادم، ما هياش بنادم. السيدة كلها شاف فرشخه وفي الاخر يردوا ليها اللومه، حق خوها اللي ضارب، حق خو هذا، خوها غادي ندير هذيك الحالة خوها. ها ونايضين شي وحدين تا هما ما دوروا معاهم بالفلوس ولا شنو هما، وناضوا بدا يحلوا في فوامهم راه داروا راه داروا. لا راه كانت ضاربها خوها مهرسها، لا كانت عند ختها، لا كانت عند هادي، لا كانت هادي. ارى ما عندكم، ارى ما عندكم، او راه ما عندك. علم الله اش من كوارث دايرها هي المشغلة، مولات الدار، اللي كتخدم عندها كنزه. وعلم الله اش من مصايب واش من كوارث دايرة، علم الله. في الاخر هي دارت موطه حماره وقالت لي محقره انا عندي امراض العصب، انا كون وريتك واحد امريكا واحد الخنشه تاع الدوايات كاع الامراض فيا، ما كاع الفانيلات دوزتهم، ها الزيبام تاع الشماكريه وليت نشربو، ها النورداز، ها النقاطي، ها هذاك اللي يقول لي اصل المتهويه ديال تا هو ديال الدوخه تا هي باش نرقد. جيت بركي تتعيا وما تلقايش عندي داك الشيء الا مولات الامر ديال القولون العصبي، نخبط ما نعقلش على البشر واش حكا باقي حي ولا مات. اللي كتقول لك باش دارت موطه حمار حقا، قال لها الطبيب راه تي عندك. امراض. نتوما طحنوا عباد الله، عشر ملوهم ودقوهم عصا مزيان وسيروا ضربوا احمر وقولوا حقا عندنا امراض العصب. زعطا كان عندك مرض العصب، بزعطا كان عندك مرض العصب، راه بنادم كاع معصب. ها هما عندنا حنا عا ولادنا ومعصبيننا وصابرين ليهم، وعاد بنات الناس نشدو نفرشخوهم. اودي اش غادي نقول لكم، كنتي عندي يكون ما نكذبش عليك، كون جيتيني في وقت اياماتي ملي كنت شريرة في صغري ما نكذبش عليك. والله يا بنتي تندير لك الحاجة المخيره نديرها لك، وديك الساعة قولي لي مشافرتني ولا زعطرتني ولا دارت لي اللي بغات. كون جيتيني في اياماتي ملي كنت برهوشه، حق الله العظيم. نتوما ديروها قد شناهي، وفي الاخر تقول لك راه حق دارت ليا بالراجل، حق كلت لي هكا، حق خونت ليا الذهب، حق خونت ليا الفلوس، حق دارت لي هكا. وفين غادي تدي هادشي كامل؟ ملي شفاره، شوف عامل عينيه، شوف عامل حالتك كي دايرة. هاد الشفاره اللي باغا تدي هادشي فين غتخزنو؟ فين؟ هي خارجه مسكينه طويلة 7 شهور، 7 شهور تيشادهم، اللي خارجه تشراوطه ما هزاهمش معاها، وفي الاخر يا ولد رديتيها شفاره. ها وسمعي عا جيرانك اش يعاودوا عليك، وسمعي عا جيرانك اش يعاودوا عليك. هادي راه محالش بنادم، انا نقولها لكم من هنا، هادي راه محالش. وعاده قالك ما عرفت كانت عايشه برا، وانا عارف العيش اللي عايش برا راه بخير يكون عنده سميتها قلب الانسانية وفيه الرحمة وفيه اللي عنده تكوني عاوله شي على المشه ما كتسمحش في ولادها على المشه، شي المشه وما تبغيش اللي يقرب ليها لولادها. عادة بنادم وتي جاتي من العربية اش كتسحبي براسك، جاتيها صافي دمري عليها كي بغيتي ودقي عصا وما تهضر ما تكلم ما صافي اصنام ولا غيتفرشخ. ها جاتيها بياسه دقدقت صافي خرج الزنقة تزيد في حالاتها. والله قسما بالله خاصك شي تيرة، خاصك تعاقبي على هادشي كامل اللي درتيه. كنتي عاقلة ملي هزيتي المقله وضربتيها على الراس؟ كنتي عاقلة ولا ما كنتيش عاقلة؟ ها واخا تكوني خضرة كاع، تكوني كنتي اش خلاتها مولاتها، كنتي ماشي شاربه على الدواء، تكوني شاربه داكشي، شاربه l'essence، وتكوني عاقلة ملي هزيتي المقله ولبقتي ليها، وملي ناتفه ليها الراس ومهرساها في ضلوعها وضربها اللود، راه كلها خامجه كلها دمايات وباريه عوجه قديمة. راه ماشي الضرب ديال سيمانه ولا جوج سيمانات ولا هذا، راه ديك الايام اللي كانت فيها كلها من نهار قلدتها وهي مبرعه عليها، عارفين ما تغدد وتعصب وتبرد فيها غديدها. ودركا ما صارت مدتها قالت لها هذيك امها ما حاجة ولا شنو هي. وانا بغيت انا نعرفها عباد الله، واش هادو اللي كيمشيو يحجوا في سيد النبي واش كيمشيو كيحيدوا عليهم الكذب والنفاق وتحرميات ولا كيبقاو يزيدوا فيه؟ راه ما عرفتش انا هادي، راه كنت عشت معاهم، عشت واحد العيشة مع سميتو، خدمت معاهم وعاشرتهم، وفيهم بزاف باقي فيهم اللي فيهم اما زادوا فيه. وباركه هي شاده لكم دير. انا باش نعرفك باغا تدافعي على راسك وتدافعي، باغا تدافعي على بنتك، خرجي بصنطيحتك وبوجهك وبعينك مخرجيهم، ماشي مدركه كمارتك وتهضري على بنتي حاجة مريضه وبنتي عندها الاعصاب وكانت كدير لهم كاكا وكانت دير هذيك. دوكا ملي مشيتو وتشوهتو وبانت على حقيقتكم وليتو تتهموا في الدريات وكلهم كاكا. ما لقى حق عندها انفصام الشخصية، راه بنتك قال عندها انفصام الشخصية، راه ماشي هي، راه بنتك اللي واقيلا مقطعه سلوكه مرة واحدة كاع. على هذا الحساب انا اللي كنعرف مقطع السلوكه وعنده انفصام الشخصية قلت راه ما كيعقلش على تريكتو وما كيعقلش على راسو، وما ديروش تهبل وسرق العواد، ما دي ولا واش تهبل وسرق العواد. عالقتها مسكينه درويشه وعائلتها وكنعرفها مزيان، انا كنعرفها مزيان ديك الدريه ما تقدرش دير ديك الحالة. علاش انا هضرت؟ كنعرفها ونعرف عائلتها نعرف كل شيء، ما تقدرش دير ديك الحالة، ما تقدرش ديرها. انا نقول لكم ما تقدرش دير ديك الحالة حق باينة. انا عندي واحد الاحساس غنقولها لكم دابا، غنقولها لكم انا من عند الله، كنعرف عندي واحد الاحساس ما فهمتش انا، عاطيه ليا سيدي ربي. كنعرف اللي يبغيني من عينيه، كنعرف اللي يكرهني من عينيه، كنعرف اللي يحملني من عينيه، كلشي من الكمار كنعرف يبغيني ولا ما يبغينيش. بغيتو تعرفوا دابا؟ انا شت واحد الفيديو ديال ديك المجرمة ومن وصفتها عرفتها، حق لا اله الا الله من لاقاني معاكم وبهذا الوجه اللي عطيتكم، الى قسما بالله من الملامح ديالها ومازال غادي تبان لكم ان شاء الله وغادي تشوفوها. راه من كمرتها بين العربون بلا ما يبقى بنادم يهضر عليها بزاف. حقا شفرت لها الذهب وشفرت ليها ودات لها، لا ودات لها الراجل تا وداتو ليها. راه قال لك ملي يطيح البقرة يقووا الجناوي. وحنا المغاربة عدد منهم باغيين عا المشاهدات وباغيين عا بزاف د الحوايج بلا ما نبقاو نهضروا. وخوها مسكين اللي تهموا بداك التهمة ما داير لها اش، خلاتها ما ضاربها ما ماسه. بالعكس، انا ما فهمتش وحق لا اله الا الله. انا بنادم يكون واخا يكون عدويا، شي يكون عدويا كاع، نتمنى ليه خليه من سيدي ربي هو اللي غادي يستولاه. اللي عطاها لي سيدي ربي هو ديالته، اللي عطاها الى حكم الله هي كل شيء. هذه الاولى والاخرى من عندي انايا. حسبي الله ونعم الوكيل في كل ظالم، حسبي الله ونعم الوكيل في كل ظالم. هادشي اللي غادي نقول انايا. وهاد الدريه ما دويت عليها الا كنت عايشه الحالة ديالها، ما كنتش كنتضرب. انا كنت نضرب، يضربوني بوحده نضربهم بثلاثة. كنت كنديرها اش خلاتها نرد، كنت كنديرها بطريقتي نرد الاعتبار ديالي. صافي، ما نكذبش عليك. حقي الا خدمت عند شي وحده في دارها، ديتي لها الراجل، بغيتي دي لها الراجل، بغيتي تخملي لها الذهب، بغيتي تعدي لها على ولادها، وبغيتي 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 وبغيتي. هما كيالفوا داك السيناريو، كيالفوه باش هما يبقاو زوينين، ودوك اللي كانوا خدامين مساكن عندهم هما اللي خايبين. حسبي الله ونعم الوكيل في كل من كيتعدى على خو المسلم. حسبي الله ونعم الوكيل في كل واحد اللي كيتعدى على خوه المسلم. وبزاف الناس، بزاف بزاف الناس. شوف من ديك حاله الدريه خارجه موسخه وخارجه حالتها حاله وخارجه بالطابليه. شوفوا اش غنقول لكم، واحد الكلمة، المغاربة اللي بغى يبقى يهضر، حيت دخلت واحد الفيديو لقيت واحد خيتي كتهضر تقول لي من راه قالت خونه الذهب وخونه هادي وهدارت هادي ودارت. هي مسكينه فين هزات الذهب وهزها؟ هي خارجه طويلة طويله، اش خلاتها مولاتها ما لابسه حوايجها مقودين، وبنادم يبقى ينطق نطق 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 هكاك. المهم خوتي وخواتاتي، تهلاو في روسكم وال partage، وما تنسونيش في les likes الزوينة ديالكم ولا اللي يخطيكم. والفيديو اللي حطيته ديال قصتي انا ديال الديور، كتبوا لي جوج الناس اللي كتبوا لي علاش اختي علاش، حيت عاودت لكم حقيقتي، حيت عاودت لكم حقيقتي. كون قلت لكم رانا كنت شفاره ولا كنت هادي ولا كنت هادي كون نقدتوه ليا. يلا دوزو بخير. على اللي بغى يدير ال commentaire يديرو سلبي ولا ايجابي، مرحبا والف مرحبا. بغى يدير abonné مرحبا، ما بغاش يديرها مرحبتين. المهم تبارك الله عليكم، وتحية للمتتبعين ماما سومه فين ما كنتو ولا لي خطيكم، وشكرا لكم على ال partage وعلى اي حاجة. كاع اللي دخل عندي جديد ولا قديم مرحبا والف مرحبا. والمهم انا كنجي نشارك معكم داكشي اللي واقع، وانا بقى فيا الحال على هاد السيدة اللي كلشي كيهضر عليها. دوكا كنتو كدويو النوبة الاولى كدويو على سميتو، كدويو عليها هي، كدويو عليها السيدة اللي مضروبة. دابا وليت كنشوف شي ناس اخرين كيدويو على السيدة اللي منغطه، قالت لك دايرة موت احمر، وكتقول لهم رانا عندي العصاب، عندي الاكتئاب وعندي العصاب، جي عندي الاكتئاب الحاد. انا طبيب عاطيني ورقة نخبط بنادم نتلفو على القبلة فين كاينه ما يصور مني والو، ولكن لا، انا كنشرب الدواء وكندير بيني وبين سيدي ربي، كندير بيني وبين الله، نشرب الدواء اللي غنتكالما به وندير بيني وبين سيدي ربي. ماشي عا صافي مسطيه ديري في بنادم كي بغيتي. اجمعي قبوك وجمعي راسك، ها انت خاصك عوك عوك باش تعلمي الترابي، خاصك عوكاشه باش يلاه اش خلاتها مولاتها عظامك كيبردوا عليك، تديري فيها زلق الجمل، وفي الاخر يبداو يطلبوا عليك الناس وبدا تبدا اش خلاتها مولاتها حق عندي العصاب، حق عندي كاع الناس عندهم العصاب. انا راه من حياتنا، انا دابا جيت لي شي 45 عام ولا 46 عام ديال العصاب. انا راه ملي مات الراجل وانا معصبة حياتي كاملة. يلا تبارك الله عليكم، وتحية للمتتبعين ماما فسومه. سمحوا لي طولت عليكم، ابقى يداويه والكاميرا دايزه، المهم سمحوا لي وما تنسونيش في ال partage و les likes ولا لي خطيكم، وتبارك الله عليكم.